كان لازمني هذا الطفل. شكون يورثني انا من بعد؟ متزوج، جايب طفل وجايب وليد ربيه. شفت les traces تاع les blessures اللي راهم على وجه بنتي ولا ما شفتهمش؟ شفتهم ولا ما شفتهمش؟ ما بغيتوش تفهموا بلي هذه وحده منكم وعندها الحق باش تكون في هذا الدار. بصح انت ماشي مريض، d'accord؟ الامنية تاعي تحققت كي تزوجت بك. اكيد تسمعي بابا زعما يقول الصح. و déjà هذه اللي راكي تعايري فيها، واش يدير هذا لو كان ماشي على جالك انت وخوك ويماك؟ صهير ولدك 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 ولا لا؟ اسمعي les analyses، انت راحي تجيبيها غدوه. راح يموت موت ربي، كنت تحكي شوية هكا هكا راح تفضحينا. لازم تفهم حاجة، قطرة دم تشيل منها نذبحك. دوك خليها تريح شوية، نبدل لها ال pansement، نبدل لها دواء. هذه هي السي كريم الحكاية. الطلاب اللي عايش في الزنقة سلكك وسلك فاميلتك باش تعيش انت كما راك حاب. انت ما عندكش قلب. عبله عبله، خليني نفهمك. ما تفهميني. جاب لي ربي تحشمي بوليدك. كي نشوفك نحب نحوزك كي انت كي يماك. انت تحوزيني. هذا هو الراجل اللي حبيتيه، يحب يتزوج ويجيب الولاد بالحلال. Hayat, le feuilleton dramatique de ce mois de Ramadan que vous retrouverez tous les jours à 19h50. صحا رمضانكم sur Canal Algérie.